وين مصطفى؟ الو اه مصطفى. الحمد لله. معك. مصطفى آه. كيف؟ غير دين. الو سمعتني؟ آه. علاء سمعني. انا بدي اليف، بدي اروح اتغدى وبرجع لكم العبوا الجيم هذا بالضبط بكون راجع. ماشي ماشي. مصطفى. ليب ليب. هاي انا باللوبي. وين رحت؟ يا باسل راح يتغدى هسه برجع. يا ريت تصحى تمام العافية. مان ولا دو؟ دو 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 دو. دو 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 هيني جاي. يلا دو يا دو. ولا تويتش والله، ما فقدت تويتش ولا يوتيوب. في صوت تمام، تويتش ولا يوتيوب. صوت تمام. يوتيوب صحة صحة. قلبك. يا الله.
بس 2 اللي انا بتحب. بدك فلاش اي ار او الصار؟ اثنين. اوكي. دوتي هو. خد بالك. كيف؟ حدش نزل قريب. هالمنطقة لا شفتش ولا حدا. شو اسلحتك؟ كيو سكيت. اوكي. The backpack 300 بحب. ارمي الفلاش. لا هاي كريزي بعتت لي كل لعبة ضد عاشق. قتلت صاحبه ولا حتى شكرا مسج كامل. جبت لك سكوب اشي؟ تري. اي للسبراي يعني انا معي 3 وباخذ لي كمان 3 للسبراي بزيادة. والتري اللي معنا لسه يعني. خلص خليه لك.
اعطيني الفلاش. بدك بوست شي؟ معي 5 بان. اللي باك باك 3 مين هرونات. الفلاش؟ مين الفلاش؟ يلا اثنين من معك. هي هن. وين تسكياس؟ معي ميني. ميني. معك المتو؟ لا. في المتو عندي تعال. ماشي. بس المسج من 2 كريزي. 4 كي. هاي 3 ام 4 اوكي. شو الكونكريت؟ خلاص صم حبيبي كيفك؟ انا جايك ثاني. يلا. الحمد لله، شو اخبارك انت؟ ماني يلا. معك. يلا. وين انا؟ مين انت؟ مين سمير؟ هاي عندي سيارة. يلا. جيتك. اخباري تمام الحمد لله رب العالمين. لعبنا جيم انا ومصطفى وباسل، وهاي الجيم الثانية. ليش يا ساتر؟ شو في مالك نازل؟ والله يا عصام العب لي كم جيم ببجي، ارد الروح احسن لي من انزل تحت الاحرام. معك نيدات وسموك كل شيء؟ 4 نايت 2 سموك انا. هلا ببجي بلا هم. ها تعرف مش شايف هذا تلعب بالليل. شو الدنيا يعني الصبح؟ لول اسام يا نوب. اللي بضرب سمعته. بعد فوت تركته.
حرامي 193. تنهك ها. على لسانك تنفعك. يا ابو استنهك انت. بقول لك يا مصطفى عصام، بقول لك تحبني؟ عندي لاج، عندي لاج انا. كذا صالح. اكيد يعني. وين؟ وانت لمنطقته الاغلب. روح روح. في حدا كان يضرب شمال. الشمال كان بتدور اضرب. إيه، بالدور. نشوف صاحبه لهذا كمان. هون نروح نشوف صاحبه، هذاك كان يضرب من هون. احنا وين رايحين نشوف يعني؟ ايوه ضرب. احتمال بالطويلة. كيف؟ نشوف اللي على الشمال هذا اليوم. والله انا سكوبي ما بسمع. فري اللي معي. كلها اوبن. هاي شفته وين؟ عند الدار الطويلة، راحت للسيارة، ركب السيارة. انساك من الطخش ها. النبي كله ضخ. ضرب علي اللي فوق يا مصطفى. في مان. خلاص مات. لك الثاني صف عندي. عند الصخرة هو. خزقته. بعد ورا الصخرة. اه. هيك اولدد. اخذت منه كار هذا. سيارة. جاهز؟ يسار الصخرة كان بيك. صاحبه بيعطي عنفه كان. لا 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 لا. هيا لنا.
ليك بضربه، خد بالك ها. قدام. يضرب على راحته يا زلمه، ان شاء الله جاي دوره. والله مش شايف، هو سكوب فور ما بيساعد. في فيستو وهون كرتوني هون. هون كان معي. نروح عليه هذا. يلا روح. افتح لي الكندرة تاعتك. صوت اعلى من صوت اللعبة، عنده صوتها. كبير هذا. هو بالكبير. لا بالشمال صار فيه. علي الإضاءة شوي. عليها. معي كاريس نمو. من 24 عندك هون اللي بدك اياها. ثاني بس، ثواني بس. وانا بكون شغل. منتفخ العبوس ولك. مش شايف من الجو انا صراحة. في واحد والله ما انا شايفش من الضباب مصطفى. ايوه عند البرميل صار. بعادي يعني، اوكي. فكر كراب يعني هون. شفتها يمين البرميل. ليش كلنا غدرة يمين ولا شمال؟ واحد من الثاني. عرفته وقتلوا صار. هاي شفته من جنب السور، اخر السور عند الصخرة صار. بس اوف منظرك. كيف نزلها؟ كيف نزلني؟ السلار اوتو ما شاء الله. مش فاهم شوي من السموك كيف؟ سلام. السلار اوتو شمطني. المسافة. والله العليم والله العليم حاط ماكرو. تعرف شو بيشتغل الماكرو انت صح؟ ولا بدي اعرف. ماكرو يعني بصير يخلق اوتو.
ايش تبي بعد تصير؟ لما ضربت بالكار يعني كان كثير إلك كان هيل ليه ما نزلته؟ انه الصخرة صدتها. يا راجل اه كل سكوب هسه معك سكوب 4 والمسافة كثير كلوز. طيب ما بقول لك خبطت عليه، بس هو تخبى ورا الصخرة وخلط طرف الصخرة، بتعرف كيف؟ شمطنا حبب عليه طرت اوتو. ايه سمع ستريم وشاف. ما لحقتش، جيت بدي بس هيك اطلع طرف الصخرة، انا كان بطلع بدي اضرب، كان طلع ينبي هيك وشمطني طوال نزلني. كل دبل والله هيد ماني حامل قلبت. النت بنزلنيش صاحبه انا. والله يسامحك انا مش سامعه. نعم يا حبيبي. وصار اطخ عليك. طب يعني مش حامل نت انا؟ يا كيف بدي زلمة، اطخ عليه؟ يا زلمة سامعك ارميها سامع. بحضنه. فيها بحضنه احلف. هني حضنه هاي. فتت الجيم انت؟ بالجيم انا. انت معي؟ انا معك اكيد. والله هيك معي والله. يعني شايفك. بدك اطلع بطلع. 5 ثواني، 4 ثواني، 3 ثواني. اطلع. الله يسامحك لو حكيت قبل. انا طلعت. اخوي علاء شغل مخك لما هاي. وشغل مخك مسافة هاي. مسافة هاي يا حبيبي. بحكي معك بروات المسافة هاي. يا يا زلمه بتضرب انا عليه بحكي معك اوتو يا برواق. نيد. يا نيد بس. يا زلمه واحد بهيل قدامك. اوتو او نيد شو اوتو؟ بقول لك تخبى ورا طيب لما الصخره. بهيل قدامك لازم جبت نوك انت. لا حول ولا ليش قوه تخبى ورا الا الصخرة؟ بالله. خلص بديش العب، يلا سلام. نعم. معليش نفسي العب. هذا بيقتنعش البني ادم. هنشغل باتل فيلد يا عمي. شو بدك نادينه هالبني ادم؟ هنشغل الباتل لوج. نشوف شو في سيرفرات. استنى كان شفت داون بريكر هون. تي في جي كلان هذا اتوقع السيرفر. اوكي. راح يحطونا بالسي ان منيح. مشكلة بتقنع على الفاضي خلص يعني ما. يا اوتو يا كذا. اللاعب بعيد يعني لو بدخله اوتو بدي احط سكوب وهو بهين وفايت ورا الصخرة، فيش مجال يعني. شو بده يقنعه؟ بيقنعش. خلص اختصر الفايت الواحد والمشكلة هاي وهاي هي. ليش العب ببجي معه وهاي هي. بتلعب بجيم باتل فيلد احسن لي. تيم اليو اس انا مش حابب العب صراحة تيم يو اس. دبان عم بحاول يا عمي سي ان. عم بلعب دبابة. حط اللعبة واطي، تحمل من ثواني ارفع. مش مشكلة المهم براس بتاع الدبابة هذا. حطيته براسي بدي اياه. هذا الرقم واحد عندهم.
طيارة بدها 100 سنة تدعم السبون. ليه بلشت كمان؟ بس كان عندي بتكفيش التي في. تفضل تي في باج، تفضل. وسخت التي في باج محكرها. تي في تبعي فكر فيه. شو كان البنج؟ والله بنج عالي 161 كثير عالي. ب 100 سنة تعمل سبون دبابة او الطيارة. تتأكد اليوس ولا بشيء بصراحة. ولا قدام. طخ عليه قبل حبة سنايبر بس طلع دمه. بتجرب البيس. بلشنا نخسر كل الفلاجز. فاضل عمل له بيس رايب بس.
ما عرفتش عمين اضرب Spotted an صراحة. enemy chopper. Spotted an enemy chopper. Objective Delta now neutralized. Heads up! Enemy tank is objective. I spotted an enemy helicopter. I got eyes on an enemy helicopter. I have eyes on a hostile AT soldier north of your current location. I spotted an enemy jet. Looks like we have enemy aircraft operating west of your location. برضه مندلهم. It's not that way. Come on, we need you over here. We now control objective Charlie. I spotted an enemy jet. Enemy jet spotted. I spotted an enemy jet. I spotted a hostile jet. I spotted a hostile jet. I spotted a hostile jet. Come on, there's nothing out there. Move back here. وين راح؟ Neutralized objective Delta. We now control objective. I spotted an enemy jet. I spotted an enemy helicopter. I spotted an enemy jet. Spotted an enemy jet. I need you to take this objective. I spotted an enemy jet. We have neutralized objective Delta. Hostile jet spotted. خرب الجيم علي الكار الجت. والله العظيم خرب الجيم علي. Hostile jet spotted. I spotted a hostile jet. Attack this objective.
طلعك على البيت. Hey, come خلى here. وراه. Where the hell do you think you're going? I spotted a hostile tank. I think this clear. Objective Echo is out of our control now. I need you to defend this objective. Soften your position. لا البنج عالي جدا البنج. Advise on a hostile 18 soldier. Soften your position. I need you to attack this objective. I spotted a hostile jet. Attention, hostile machine gun west of your position. Attack this objective. Enemy helicopter spotted. جاي مع الثقيل لو ولا الثاني. Objective Bravo is gone. Taking objective Delta. Enemy heavy armor has been identified south of their location. Objective Echo has been neutralized. You gotta defend this objective! Defend this objective! Attack this objective! Listen up. I have eyes on a hostile 18 soldier west of your location. You gotta defend this objective! I need you to attack this objective! I need you to attack this objective! I spotted a hostile soldier. I spotted a hostile sniper west of you. I spotted an enemy jet. مشكلة الارتفاع مشكلة صراحة. I spotted an enemy jet. Hey, we need you in والله the ما fight. بعطيك Get الكل back over يا here. كلب. والله ما بعطيك الكل يا كلب. لو مضطرة. عارض وشغلت الدرع واكلتها. والاغلب عشان قصة البنك. بنج عالي صراحة. بنج عالي جدا. Get the hell back here, soldier. We need you. اللاعب بتاعي مقلش. شايفين كيف بركوس؟ اللاعب بيكونش زي هيك. اللاعب بتركض يمين شمال شايفين؟ Hey, where
good. Get back here, soldier. يلا منيح. We have lost objective Alpha. Objective Alpha has been lost. I need you to attack this objective. Attack this objective. I need you to defend this objective. Attack this objective. عندي جلتش There's a hostile helicopter north of your current position. عندي جلتش والهبيلة. Keep going, soldier. Stick with us. We've neutralized objective Charlie. Attack this objective. Enemy snipers operating somewhere to the west. I need you to attack this objective. We got eyes on an enemy helicopter. I spotted an enemy helicopter. We just took objective Charlie. I spotted a soldier. Listen up! Enemy snipers west of where you are! Objective Delta has been neutralized. Attack this objective! I need you to defend this objective! I have positive ID on hostile snipers down to your location. I need you to attack this objective. Attack this objective. I have positive ID on snipers north of where you're at. Attack this objective. والله ار بي جي مرتب. والله برافو عليه صراحة. والله برافو عليه. اشهد له. اخ بس توبينجا كان لي يا زلمة. هي اللي مع بايلوت هيو. الدبابة هاي شغالة. هاي طافية. اوكي. مشكلة صار عندهم بي اس ري بس صعب انك تيجي بطيارة لانه في عندك اي هون. كاش الا دبابة. هنحاول ننزل سبون على الدبابة. او هات نتخوت شوي بالطيارة. Be advised, we have lost objective Bravo. I need you to attack this objective. I have eyes on heavy armor west of your location. I spotted an enemy vehicle. I need you to attack this objective. Objective Bravo. I need you to attack this objective. I have eyes on an enemy sniper due east of your location. We've now taken objective Bravo. Attack this objective. Defend this objective. Attack this objective. Attack this objective.
طلع منها الكلب. I need you to attack this objective. I have eyes on a hostile tank west of your location. غير جو بالجد بس شوي. Defend this objective. Located a sniper east of your position. كيف ما ماتش؟ رود كيل لازم. انت هيك. Objective Charlie is now attack this objective. اوكي في جد ثاني. We now control objective. هذا اللي كان جلطنا. I need you to defend this objective. Heads up, enemy sniper south of where you are. What? What do you think you're doing? Get over here, soldier. عمي بعيد عنها. طرف الجناح خلا. يا 40 تكت طاير مش مستاهل بس مزمز. مترو؟ نو. مش مترو يا شباب. ما بدنا نلعب مترو لانه مترو صراحة باش نعمل بوت كامب بسنهق. الجيم بطاطا يعني فتت مزمز. اوكي هات نشوف لنا سيرفر تاني اللي فيه. مش ضال تيكتس مش ضال تيكتس. هذا اللي خلصنا تبي جي كلان. مالتاي رينج. اعمل لك كيك هذا اكيد. مش تعادل بالسيرفر هو بس يعني راح يعمل لك كيك. ناسا برضو يعمل لك كيك. مش سيرفرات والله يا شباب. ايش سيرفرات. الفاضي بنشوف هذا السيرفر اذا فوتنا ما فوتنا. فوتنا ما فوتنا بنروح ايش على ببجي. رقم 2 على الكيو.
تعرف شو بصراحة هذا الاسم كلاب كنت. اوم حسن. صار معنا ستنا على الكيو. بفوت الحمام وبرجع بلكي خلص الكيو. انا جاي شباب. عيني راجع. باك يا شباب. وان شاء الله ما ناكل كيك هذا السيرفر. ان شاء الله ما ناكل كيك. ولا شي بيس ريب. بيس ريب رسمي عملنا. طلع هذا بينجو واحد. واو. Be advised, we just neutralized objective Charlie. 3 shit.
قتلنا الكراش قتلنا. ولو ليش صفك علي؟ وات؟ قديش لوك علي؟ بس هذا السؤال بطرح نفسه. واو ولا شيء. انا بينجي قد اللي معاي على 120 مرة بس، على 100 مرة بس، ولا شيء. واو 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 واو. Objective Echo has been neutralized. بس ضربة واحدة بتكعدك بأرضك، مش فاهم يعني. خلى دمه بالكعب ضربة.
حتى نحاول نسحبه معنا بالجت. شفت انا ذاك هيل اللي عند البيس. حاولت اخلع وراهم بس هالقاضي. مش طبيعي، طلع مش طبيعي ابدا. قبل شوي نفسي ليش عمل فيه ضربة واحدة خلى دم بالكاع لحظة. مش طبيعي البني ادم. انا فت على الجيم متأخر وبنجي مليار. يجي هلا انا بينجو 2 بينج 3 2 4 11 4 16 44 2 8 9 5 105 ولا اشي. مش مبين شو النكست ماب سيرفر. مش دائما ببين بس انا ايه مش مبين على السيرفر اشي. تعرف الشغلة الماب سيئة بفوت العب ببجي الاغلب انها سيئة ولا تكون داون بريكر على الفاضي. ينكعوها ويشربوا ميتها لهالماب هاي. بديش سنك ولا بدي اشي. بدي ابوبج احسن لي. حتى نشوفها قبل نكتب. Intel today announced its DG1 graphics card for software developers, a laptop XE GPU, except it's strapped to a PCIe add-in card for developers. Although Intel didn't officially allow benchmarking of its new DG1 graphics implementation at CES, we were able to do some frame rate بس حلو انه يعني انت اللي عملته اخيرا كرت شاشة. القصة كل هاد لودينج. analysis by recording the screen during gameplay with a high FPS camera and then later counting the frames in our hotel suite. Our new سمعت شو حكى؟ صوروا بكاميرا وبعديها خلوا الكاميرا عشان عدوا قديش فريم فيها. news today will اللعبة talk about قديش يعني فريم باللعبة لانه مش مسموح لهم يشوفوا قديش. واو. the DG1 PCIe card, XE laptops, and briefly about a foldable screen. Before that, this video is brought to you by Thermal Grizzlies. Caleb and I had a bet on the frame rate for the experience,
Intel sent because with a Computex dinner on the line, it was worth doing the extra effort to find the frame rate. We'll start with the DG1 GPU and then move to the brief benchmarks and hands-on experience. Intel sent photos over of its DG1 PCIe card for software development, which will be used by developers ramping up to support the new Intel hardware. This is a necessary step since Intel is starting from ground level and has no driver development at present for GPUs. It's not like AMD and NVIDIA where millions of dollars of driver development and upwards of decades of work have built a foundation for the cards. So Intel has to get these out to software developers early to make sure that the software actually works with the card. Intel's DG1 PCIe card is what the company is calling a software development vehicle. And these are common. They typically go out to ISVs or independent software developers and software vendors, and they use these devices to get the early groundwork in for software that needs to run on the GPU. NVIDIA and AMD do similar والله things. اخبار حلوه So, هاي انه اخيرا انت We نزلت have renders بالشاشة. of the card, but that's about it. No physical card was present at the meeting we went to. There was a separate Intel meeting we couldn't make at CES, and at that one, هات نشوف اذا في اشي حاطين عنه غير الصور هاي. controller and play the game, but there's no information at all about what's happening on the laptop itself. يعني So اخيرا it's انتل fairly نزلت limited كرت in شاشة. information. We were given the option to play كرت شاشة Destiny 2 external at يعني. 1080p low settings with what we think was 100% resolution scale and what I'm pretty sure was a controller, but we used keyboards, so not really sure on that. As for experiences, it was honestly pretty poor. Destiny 2 is not that intensive of a game, but it is a competitive shooter, and or even just any kind of FPS would have this be an issue too. And the latency ended up being noticeable. So input latency, the click to response latency was noticeably poor. So it's a good thing auto aim was on, but we didn't have the foresight to do a sneaky latency test like we did with a sneaky frame rate test, but it was still bad. There was a clear delay from input to response. Simple movements could be felt with, for example, a right thumbstick movement to look. You'd push right, do nothing else with the controller, push right, and feel a response significantly later. It was certainly not close to instant. It felt like more than 100 milliseconds, and probably approaching 200, but not sure by eye. Definitely felt like more than 100 milliseconds, though. It certainly wasn't between the 25 and 80 millisecond window that we're used to with typical PC platforms. There is a bit of a relationship between frame rate impact each other. As far as the FPS and the latency, to give Intel credit, Intel did emphasize that this is not a final product and that an updated version should improve performance. That's probably true. To what degree, we're not certain, obviously, but there have been, even by NVIDIA and AMD, game driver updates in recent history. We were able نشوف الجيم بلاي تبعه. to frame count the specific non-combat part of the demo that we captured with two different sets of numbers. Note that you won't be able to frame count our footage in the YouTube upload because it's rendered down to a lower FPS than the native capture. If counting environment updates where player animation was not updated, the numbers were higher. If only counting full frame updates that included player animation changes, the number was lower. For our frame rate updates, wherein we allowed environment updates without changes to player animation to count toward FPS, the numbers were 44 FPS for sample 1, 46 FPS for sample 2, and 49 FPS for sample 3, averaging 46.3 for the section of the game we were in. If you only count player animation updates and disregard shadow and lighting updates, the numbers were in the 30s, but we're not at home and unsure of if Destiny 2 updates the player animation with each new frame, so we're going to give Intel the benefit of the doubt here and call this a 46 FPS average from a very rapid show floor benchmark with some more variables than we'd like in it. When Destiny 2 first launched, we did a whole bunch of in-depth testing on it, and this was a while ago now. It was back when the game came. صراحة شكله اشي مشجع. ليش؟ خلي انفيديا تقلل باسعارها زي ما عملت فيها AMD وAMD نفسها اللي كانت ترفع سعرها تنزل. Out, so things have changed. But one of the things that we learned, and is probably still a constant, was that being in certain areas in the game, particularly those that were combat heavy, were, as you'd expect, likely to bring frame rate down than in areas like we were in for the Intel demo, where we had already eliminated the enemies in the benchmark, or in the game rather, and so we're left running around an empty map. So they might be a bit lower in combat areas, but anyway, this is all kind of hacked together on a show. This is a mobile GPU. The mark is lower to hit than a desktop GPU. It's supposed to be more than a normal HD series IGP, and
even still, we weren't impressed with it. As for the other stuff at Intel Suite, the company had a foldable 17.7-inch display that was pretty interesting. It has a socketable sort of keyboard on it. There's a sensor. They wouldn't specify what the sensor was when we asked, is that a photo sensor or what? They just said there's a lot of ways you could do it, which yes, but حلو. بكون انه انت مسوي شاشه حجمها 17.7 انش وكيف يقولوا لها تنطوي يعني بالعربي. there's basically a sensor of some undisclosed variety that when you put the keyboard on the folded part of the screen, I guess it would somewhat intelligently resize the screen so you don't have to deal with touch issues. But anyway, foldable thing looked cool, just not really the main reason we were there. We were there for DG1 and for the NUC. On the NUC side of things, we did see the Ghost Canyon Intel chassis. It's got very good ventilation on both sides, so full credit to Intel for that. Intel apparently did the design in-house. They didn't contract it out to a case manufacturer. Obviously, they hire a factory to make the case, but Intel says that it made the design on its own. It's fully ventilated, and it's a small 5-liter box or so. It can fit about an 8-inch GPU. There's going to be some spacing issues between the NUC module and DGPUs, where thermals will probably be a bit of a point of concern for the recessed NUC module. I'm not 100% sure why they didn't face them opposite directions, maybe for I/O reasons or something. But the chassis looked good, and that's probably the upside of Intel Suite. DG1 on PCIe will exist in the immediate future for people who are developing software for the Tiger Lake stuff and for DG1 in... هي النيوز كانت جيمر نكسس. رجع النيوز الجيم. نشوف دوبن. توقعت يلعب بس يعني نخسر شي نسألنا. وش يلعب هات نشوف random squads on the candy. آخر جيم عرفت قديش كانوا 3 كل 5 هيد شوت نعمة. الوقت الوقت يا رب يكون عندهم مايكات ويحكوا زي البشر. Hello everyone. Anyone have a microphone? Okay. عندي بق لازم اطلع من الجيم. شيت كتبنا عربي بدل انجليزي. مبين عندي بق اللي هي عندي مشكلة بالصوت. صوت اللعبة متغير. اخر الديفولت تاع اللوجيتك وانا مايكي هون. هذا هو. يعني نسكر الجيم ونرد نشغلها عشان يشتغل كستم مايك. انا ما بستخدم المايك تاع السماعة. هذا نشوف حسون بس حاب يلعب. هلو هلا كيفك؟ هلا
الله معك رجل. الله يخليك. الحمد لله. كيف امورك؟ الله بخير، مدام انت بخير. انا بخير بسماع صوتك والله حبيبي. يا قلبي يا حبيبي قلبي الصغير لا يتحمل. ذبحتني ذبحتني. كيف وضعك شو اخبارك؟ وشغلك؟ الحمد لله رب والله العالمين. الحمد لله ماشي الحال. بشتغل والله. شوية تعب. والله والله. الله يعطيك العافية. شو الله عم يعافيك. تشتغل؟ صيانة بشركة. حلو. بشتغل من 8:30 ل5 بروح مهلوك هلك. والله معك حق يا عمي. الله مهلوك هلك. وكيف الوضع؟ الحمد لله. بس والله بصراحة مرهق يعني. في ناس بتقول لك ايه يا ريت نقعد على كرسي ونشتغل على كرسي، بس بدك صراحة ماشي بتهلك. الأمور. أكيد القعدة بتهلك شو يا عمي. بتهلك حتى لو 600 وفي شغل إن كرسي. شاء الله؟ في شغل بالشركة، انا موظف فيها ماسك مهم. الصيانة. حلو. اه من وكالة هي. إمتى؟ 28 12 شي زي هيك. أوه حلو نايس. اه موفق يا غالي. تسلم يا عمري، اللهم اجمعين. متعب صراحة الشغل. وشو تعملوا صيانة؟ الكمبيوتر والسوالف يعني ولا شو؟ الشاشات، هم وكالة شركة سبايدر، في شركة هونداي كمان. إيه. وبجيبوا ريسيفرات ودي في ارات وشغلات زي هيك. شركة اسمها هيك فيجن برضو، مم. وشركة اسمها لوها صينية برضو. مم. فبيبقى كثير خربان زي هيك بجيبوه مهم. نشتغل إن فيها. شغلتك تصلح. شغلت اصلح. بس بصراحة الشغل والله انه متعب متعب. في ضغط شغل؟ ايه مش طبيعي. والله. مش طبيعي. يلا أحسن من القعدة يا سيدي، إن شاء الله موفق. اكيد. شو ضل احسن من انا بشتغل هون بالمحل، بس تاخذ اشي سند سند بصراحة مضمون. لك يب. من تقعد يوم وش خد استفتح. وش خد راتبك؟ بحكيش على ستريم. ها؟ بحكيش انا على البث. طيب ماشي. انا واحد شاكو تاكو معنا ورانا. واحد شراود. واحد شراود. حرام عليك. اثنين بطخوا علي. تجيك هلا. على الفاضي على الفاضي. صوتهم قدامي هي هون. قدامي شوي 3 فلور. أنا سامعهم الدار بس اللي عندي بيجيك، صار. أنا همي يجي. انساك مني. خطوات عندي. قدامي بالضبط. ما في سلاح. شدة شو بدي أعمل بهالزاوية هاي؟ والله ام أنا كل ما 16 فكرت جوا. كبست اكثر مره احول لسنجل ما كنتش احول سنجل. قررت اخلع لهم سبراي بتعرف بيرست. واثنين صاروا يطخوا علي. لا فيست ولا هلمت عادي. بس بنعوضها ان شاء الله. هذا هيك كذا ورم اب. شو. ستارلت جيم هذا. لا والله لعبت شوي هيك كم جيم 3 4 جيمات. والله لعبت. عصبت بعدين فوت باتل فيلد. ليش تحسب؟ في حدا بيعصب ببجي؟ مش من ببجي والله، لا من اشي ثاني. اها. والله. اوكي اذا هيك معك حق كمان. والله. وين الشباب؟ ما بعرف. مصطفى راح او انا رحت هلا ابو يعني. حميد، هلا يا قلبي، شلونك؟ شو اخبارك؟ شغال لايف كمان. ايه. فيري نايس فيري نايس. هاتني لك نظرة عليك. تبغى نكشر ولا شيء كشر. قال ايه قال ايه قال ايه.
تاكسي. حلوة ماشي العب. لانك لابس اصفر. المهم تفهم علي. انا بفهم عليك بس مشان غيري يا ابو حميد. دارلي ثاني وراجع لك معك انا ها. اوكي. معك انا. توك جاي من هلا حبيبي. معك يا الله. لحد الان شايف تيمان حواليك. معنا 3 تيمات وبجوز 4. هو 4. يا أخي. اثنين فيهم هون المرة الثانية. واحد بالبيت سدس. سمعته؟ معك صفر. بس ايش؟ في برا هون اخضر اخضر. لا والله لا. لساته واحد فوق واحد. سلم اللي فوق اذا معه كار. كيف ما خلعت فيه هاي؟ تعطيني 24 لانزله بعطي رجالك اياها. لا اعرف بدك ياخذها. معك بوست باندج اشي؟ لا ولا شيء. اثنين معهم كهرباء. اثنين بشون ورا السوق. وقت واحد هون صاحبه وراه كان. لو على اخر. انتهي فيهم انت انا ماسك هذول. فري لو يا زلمه ينعن. ده مرة بدك السبراي. وين جوا الغرفة هاي لو معك نيد بس. واحد نك وواحد فري لو. ما روح لهم يمين. الستوري وات ذا فك ما عم تجي فيهم ولا طلقة. طلع كمان هات. يا ابن الحيوان. يا ابن الحيوان. وين كان؟ نوقت انا واحد ورا الباب. ورا الباب على اليمين. دي يجي ريف صاحبه. قاعد له. نوب هلا كل حبيبي. بس شو التيم الثاني على فكرة.
يجي لي. اخوي كل يمكن من فوق. فوق معك سامو؟ رفعته سلاحي بس على الفاضي ما لحقتش. وين رفعته بعد شو؟ والله رفعته. لا رفعته بس طخيت. بعد شو؟ رفعته طخيت بس. هذيك. والله الوقت قلت لك فوق لازم كنت ترفع. والله رفعت طوالي احس انه بجوز على شاشتك مبين لساتني تحت انا بس رفعت عليه وطخيت كبست. يلا ست. عم 60 هرتز و240 يعني. بلا ضرب سفاين بلا ضرب سفاين. طلع 287 دمج ولا كل. لك يا رجل هدوك مستحيل، ما بعرف شو مركبين شيء خفي عندهم ما بعرف. عارف انا ضربت عليه وشفتها على ماتتني؟ راسه بس ما جتش براسه مش عارف كيف. انا مرتين انا الاثنين صابتني هيك. لا مره وا... صابتني اسمع، مره. واحد ضربت بالبار تبعت الشباك والثاني مرت من جنب راسه. ما بعرف شو صار، يا اما سكوب 3 هيك، يا اما سكوب 3 صديقي انا ما. يا اما في شيء غلط باللعبه. سكوب 3 ايش عليه لوم. خلص سكوب 3 مليون رايح ماني حاطه اذا ما بكون معي شيء. يعني انا كان سبراي معي بس. شيء هو بس كنت حاطه عشان تسليكة حال. عم قول لك اذا ما كان معي شيء ما راح احطه كمان. حتى ولو. لو معي بس هو شوي يا زلمه. خلينا آه. نردد احسن. لول. ايه شو او ايرون بدل اذا سايت. حطيت على ايرون سايت ام 24 ما يمشي الحال. لا على كار مثلا بمشي. كار يمشي احسن من كارش سكوب. اما الام 24 صراحه مش منطق سكوب فيها هي والاوم. بصيرش ما يكونش عيان بالمره. كان عليه عيان الام 24 بس شالوه ما بعرف ليش. يعني مش منطق يشيلوه. هم مش منطق بس شو بدنا نعمل. هذا اللي عنا. والله نرضى بالنصيب والمقبول عندنا هون. نصيبنا هيك. لك على اللقاء. عيوني. هلا من شوي كان عندي 12 مشاهد. اه فجأة صاروا 5 فجأة هيك شلون هي؟ بكونوا متشجعين كلهم مره واحده بيشوفوا فيش اكشن السلام عليكم. انا بتفط عندي هيك مرات. غير فيورز كثير يعني مره واحده. مو تويتش يعني. تويتش ولا مش تويتش. لا. الله ابو عابد، الله ابو عابد، الله ابو عابد لك عمي اعمل له تحيه على الوال ابو عابد. بير ابو عابد. عمل لي اشتراك ابو عابد. بير ابو عابد. يلا بير بدي ابو اضرب لك عابد. 30 طلقه 40 كمان معك سندد. كده ضلوا عايش ها. اذا لقيت تومي جان 50 طلقه لعيونك. حبيبي بعد تسلم. انا بقول لي اخلعك دونيشن احسن من السبسكرايب. عارف ليه؟ يا سيدي وجودهم بكفي. هاي هي لحالها بس انا قصدي عشان ما يفيدش تويتش. يفيدك انت. يا حبيبي. يا حبيبي. 2 3 4 فتش 4 فتش. 4 ايزي ايزي. انا معبوط. اثنين فوقية. دلاج. بدك سلاح شيء؟ معي بدك من فوق. والله في غير اثنين اللي فوق. في فوقين 2 3. والله غيرهم اثنين اللي فوق. وين هي؟ تعمل الحفرة خد بالك ها. هي بس. نايس. ولد اثنين. سمعتها فوق. وينهم؟ عند الجرس كان صوتهم.
صار وين مرايب. متخبى؟ وين متخبى؟ احكي كمان انت وين. طب انا بعرفش انك طالع فوق اصلا، انا متبع على ما الصوت شفتني. وانتبهت أنا ما باخر شفتني. لحظه لما سالتني بتقول لي وين. تبع على الصوت والله حسون. وانا سامع صوت اساسا انا. لا والله سامعهم كنت انا. بس بنعدلها تخافش. بكره موت هيك موتات غبيه. ولحالك يا زلمه. والله ما انت لحالك. بس انت قل لي وين نوكت، وين سمين، ما هو وين عروف راحوا قلت لك مين. نوقته لما انت كنت بالزاويه. عروف عرفان، طلعت عروف ولا في حدا. والله انه كان يزحف. كان يزحف. انا متوقع انك عارف انهم 3 جرس، يعني انهم نوقوا عروف فوقيه بالضبط. مش مكان الا الجرس. الله يبسطك ان شاء الله ضلك مبسوط، شكله واحد كصفني. لا عم بقرا رسالتك. مشان هيك. يلا يا سيدي على خير. خير ان شاء الله. هذا كيوب هذا ولا غير لبسه؟ والله ما بعرف. يو بيلعب كاميرا مار. زودوا فيها اللوت 44% او الاي ار بالاحرى. يا سيدي ان شاء الله. انا امبارح هيك كاتبين بصراحه بالباتش نوت. يا زلمه ولا بصدقهم من هون لعندي، من هون لعندك بصدقهم مش. اه مرة. هيك كاتبين انه زادوا اللوت 20% وزادوا الاي ارز 40 اسم 44. طب اسمع تقول لك، ذاكر اخر ابديت ايه لما خلوا اللود فيه بصراحه بجنن. ما لاحظتش وين؟ بقى بميرامار لما نزلوا ايه. وينشستر وظبطوها وزادوا النسبه. امم ما لاحظتش انه شوي شوي بلش يخف اللود لدرجه انك بتفوت على دارين 3 و4 تلك سلاح. والله ما بلعب ميري انت عارف. طيب يا سيدي رنجل، تلعب رنجل؟ لا ما بلعب لسانه، خليه طبعا. يلعب غير شيء. هسه لعبت مابات الثانيه انت راح تلاحظ انه تدريجي بيسحبوا فيهم بالعقل. مش عارف انهم بحطوا اسلحه، هل بكلفهم هذا الاشي؟ عن جد هسه بحكي معك في شيء غلط يا زلمه باللعبه. ما بعرف، لا ما اظن بكلفهم. شو بده يكلفهم؟ يعني ما هذا نفسي افهمه، يعني ما دام ما بكلفهم طب ليش تسحبوا الاسلحه؟ ننزل بوكسات، يعني امبارح لعبت كم جيم رنجل بعديها حمكت. رنجل مره فتره مرت عليها بعد ما قللوا كثير فيها زبطوها، ذاكر الاسلحه قديش كان فيها اذا يب لعبت يب ايامها. طب روح هسه يب. العبها، شوف ستريم امبارح عندي. لا تعيط علي يا زلمه، كاش سلاح قاتل. ريفولفر بيستول ابصر شو شوت جان. كمان شوت جان. تاخذ لك كمان ريفولفر. زي هيك قضيتها. حمكت وطلعت. معنا 2 3 4 في 5 6 3 تيمات. طلعت. ساعة على ينزل باراشوت. الانيميشن اللعبة خرا يا زلمة. في سلاح برا بس في 3 فلور هون عليه. رصاص. 5 في برا كان. مو فاهم. اوكي. انا معيش هلمت. هيك معي 60 خذها نصا. تعال بالك 3 فلور. هي على الروف روف. في هون. بالك اللي هون نوك. الطابق الثاني نوكته. استنى لو ثانية شوت. وات. اهدى خذ لك كفر.
خشيت من وراي انا شوي شوي سنيكي. عندك الغرفة. يا ابن الملقوب. تبع على وراك انا. وين المارك تاعي. رشنا. هذا؟ معك يلي. معي لا معي هذا. معي شلمتك الضربك ولا بس. بدك برد؟ بس رصاصة. معي 50 60. كيت رصاص واكسند اسمه ذاك. ما عاد بدك تاكل. لا لا. قارب. مساك منه لسه في عنا ناس هون. اثنينهم بالمارك تبعك. هيك هيك. واحد فيهم نوك. ثاني لو. طلع. والله هيكل منها. التيم الثاني ضربني. طلع ايش صوته ما كنت طخ. رفعت على 3 فلور على الطابق الثاني ضربني. شلونك؟ اوكي ماشي. لا حول. بضحك كنت طخها واحد نط الثاني قدامي كان نزل نوك. لا نصيبه. سيدي. اوف اوف شبك بقى بتشبك. سلم عليهم او هم سامعيني يعني. سلامات يا شباب. ليف على ليف. يلا. نسيت اهم شيء بعمله وهو القهوة. اهم شيء نسيته. ركاد روح اعمله. عليكم اهلين السلام هلا اليوم. الزودة. بالله كيف تعطيني شوية انت؟ طاقة تعمل قهوة؟ يلا نعمل قهوة. روح ركاد ركاد. يا ز- زبط اخبارك الوضع السود؟ عندك. شو اسمه حط ستريمان وكذا. يلا ماشي. كيفك يا غالي؟ الحمد لله كيف انت؟ صوتك بصواتي والله اسد. الله يسعدك يا رب.
رفعته شوي. ابو عابد ولا ابو عابد، ما بدك تجي ابو عابد. Welcome back, everybody, to another episode of Direct Comparison. To kick off 2020, we're going to start with a classic rivalry between two of the biggest war-based shooter games on the market. So, for today's episode, we're going to compare the recently released Call of Duty Modern Warfare and see how it stacks up to DICE's Battlefield 4 from way back at the beginning of this console generation. Bear in mind that there's nearly 6 years of graphical progress separating these two titles. So, we in theory should expect the newer game to look better. Though, as we've seen in the past, this isn't always the case. For this comparison, both games will be played on the PC platform, with their graphical options pushed up as high as possible. When I'm standing near you, I can't get my words out like Though, in order to capture cleaner still images, the motion blur options will be disabled. Now, to kick this comparison off, let's start by looking at the complexity of the character and object models. One of the first things you're going to notice with a lot of the side-by-sides today is that the texture resolution and overall complexity of various character models is higher in the latest Call of Duty game. Things like dents and scratches along a soldier's helmet, or various pouches and magazines on the soldier's vest, pop out more than they do in Battlefield's character designs. That being said, the models in the rendered cutscenes in Battlefield appear to be a higher fidelity than the ones in Call of Duty. Irish, shown here on the left, is clearly superior from a graphical standpoint than the model for Captain Price on the right. Though, in action, I do feel as though the animations for the latest Call of Duty characters are more realistic. Weapon models are even more interesting. At first glance, the weapons in Battlefield 4 appear much nicer, with small scratches along the metal finish being clearly defined by the more advanced lighting effects. But when we zoom in even more, it's clear that the texture quality is superior in Call of Duty. The grip on this 1911, for example, is more clearly defined, and the larger indents on the slide do not suffer from the same aliasing visible in BF4. Other weapons seem to sport more detail in Call of Duty, like this P90, whose magazine is more translucent, with visible rounds that realistically empty from the weapon as the player fires. Since the weapon animations were done by hand in Call of Duty, the effects look much better than the almost robotic appearance of the weapon fire عابد وينك ابو عابد؟ Battlefield. ميوت I also بابد. appreciate the much more subtle use of weapon muzzle flash in Call of Duty, an effect that is often greatly exaggerated in games. Based on the models shared between games, Call of Duty seems to have a slightly more realistic appearance. Though, BF4's more impressive lighting and higher resolution شو اللعبة عم يلعبها 6 years كوتاكو after its initial release. دكتور؟ Now, let's talk about the environments. Escape from This is Tarkov. where we see the حبيتهاش. biggest contrast between the two شو هي games. اللعبة؟ As many لعبة people عادي know, شو the survival. Battlefield franchise prides itself on Yeah, its survival. sandbox approach to Ah. large-scale online warfare. أنا هيك ذاكر إنها Levels are survival. massive, with large sprawling valleys and dense cities to fight in using a large variety of vehicles and weaponry. مو شغل Call of بابجي Duty, on the جد other لو hand, has long been known for its close-quarters arena-style gameplay. Levels in the standard multiplayer modes are built around fast-paced infantry action, and vehicles rarely play a role. This latest Modern Warfare does bring back a few drivable vehicles into the mix, similar to how much older Call of Duty games used to function. But the focus still seems to revolve heavily around the fan-favorite infantry approach to the action. Even in the massive ground war game mode, players seem to be funneled into hectic arena gameplay, with things like kill streaks and perks shaping the experience. Sure, you can fly helicopters onto rooftops, spawn on your friends, and capture flags just like in Battlefield 4, but it's in no way as involved. Team play is barely recognized at all, outside of assisting with kills and dropping communal ammo boxes. And the use of automated kill streaks ruins the chances of this mode matching the sandbox approach that DICE offers in its games.
But what's interesting here is the complexity and size of the available play areas, mainly how Call of Duty's ground war maps compare to Battlefield 4's. Surprisingly, Call of Duty's handful of ground war maps feel much larger in scope than Battlefield 4 levels. The city level in particular is remarkably dense, with many interior spaces to fight inside that could easily function as a standard multiplayer map by themselves. Alleyways feel densely populated with debris and cover, and it genuinely feels like you're fighting through a city. Battlefield's maps, on the other hand, feel like they were clearly designed to be sandboxes to play in. Siege of Shanghai is a great example, as there are several alleys, streets, and storefronts that look remarkably empty. Sure, you can destroy a lot of the structures, and the hectic vehicular action helps to make up for this void in detail, but there's no denying the smaller scope here. When looking at Call of Duty's much smaller maps, the difference becomes even more clear. Maps are designed very carefully, with small shortcuts and secret paths carved into ruined structures, without the threat of any dynamic destruction changing the layout. Battlefield relies heavily on its dynamic nature, allowing players to create their own stories in every match. In terms of gameplay, this boils down to player preference, but from a visual perspective, Call of Duty certainly has the upper hand. In fact, I was surprised to find that many of the similar textures between the games are a higher quality in Call of Duty, giving it a distinct advantage over its rival. Next, we have lighting. This is where Battlefield gets a solid chance to stand out. While Call of Duty Modern Warfare certainly is an improvement over previous Call of Duty games, it still pales in comparison to the more dynamic and impressive lighting offered by the Frostbite engine. Lighting is bright, colorful, and is amplified by some decent reflective effects along road surfaces and buildings. Volumetric light and God rays are offered in both games, but stand out far more in Battlefield, with rays pouring in through windows and cascading through tree leaves. Now, on the other hand, Call of Duty's lighting does lend itself to a slightly more realistic appearance. The environments at Call of Duty aren't bright, sun-soaked vacation spots, but instead demonstrate war-torn towns in the Middle East and Russia. These locations often feature dense cloud coverage and lots of atmospheric haze, especially in the campaign, providing for a much darker, gritty tone. This continues to emphasize the point that Battlefield is built to be a war game sandbox, while Call of Duty aims to drop players into realistic-looking scenarios, but with fast-paced arcade-like action, and again, boils down to player preference in determining which is better. Shadows are a bit more clear-cut though. While players can look down and see their feet in both games, I was surprised to find that there's no player-cast shadows in Battlefield 4. You'll see objects and other player models casting shadows, but you'll never see your own shadow around you. Call of Duty Modern Warfare does feature self-shadowing, even if the edges are a bit rough. It's also important to note that Call of Duty features some of NVIDIA's ray tracing technology that helps to improve the quality of environmental shadows, making them cast more realistically and softer than the standard method used in most games. This makes shadows cast by trees and buildings appear much softer and more realistically than the ones in BF4. But again, keep in mind that the shadows in Call of Duty are still mostly static, while the shadows in BF4 can change depending on the destruction of the environment caused by the players. Next up, let's talk about effects, starting with fire. Here we have a bit of a mixed bag again. While the flames look more realistic in Call of Duty, they also appear more blurry, and don't seem to emit much light around the vehicle itself. The way the lighting of the fire reflects off the smokestack emitting from the vehicle looks great in Battlefield, even if the weapon model fails to reflect the same as the weapon in Call of Duty. Explosions generated from devices like grenades and C4 also differ drastically between the two games. First, the initial fireball explosion appears like a giant yellow blur in Battlefield 4, something that has admittedly improved significantly in the more recent Battlefield games. Call of Duty, on the other hand, seems to feature a low-resolution fireball of its own, though it's still easier to distinguish between, and seems to feature much more complexity overall. What's even more impressive is the smoke effect that follows the explosion, that seems to linger a decently long time in Call of Duty, with realistic embers along the ground, whereas in Battlefield, the effect disappears almost immediately after detonation. One of Battlefield's biggest advantages in the effects department is its semi-dynamic destructive effects. Almost all the objects and structures in the game can be damaged in some way, which can greatly impact the flow of the gameplay experience. Players can even trigger scripted levolution events in most of the base maps, requiring players to adapt new tactics to best their enemies on the fly. Call of Duty still has yet to implement destructibility at this scale, and most of the environments are set in place as decoration, with no real way to interact with anything. Even small crates and debris fail to react to explosions or gunfire. Though, as
as I mentioned before, this does help to maintain the flow of the map design, keeping the action consistent for competitive play all throughout, something that the sandbox nature of Battlefield maps just can't deliver. Smoke grenades are a bit more difficult to judge. On the one hand, the smoke cloud itself looks more complex and detailed in Call of Duty, giving it more distinct depth. Battlefield smoke, on the other hand, seems to react more realistically to the lighting, casting visible shadows and absorbing light more naturally. The effect may look basic, but it feels like it's genuinely a part of the world, rather than being introduced over top of it. Water is an area where Battlefield has another distinct advantage. Water plays almost no role in Infinity Ward's latest Call of Duty game. You can't swim in it, and the effect is featured sparingly in each level throughout the game. Battlefield, on the other hand, uses water as a fundamental gameplay mechanic, specifically for its naval combat. Players can swim along the surface, dive underwater to hide temporarily, and draw their sidearm to defend themselves. Because of this, the water effects were given extra attention in BF4, with some great water simulation effects that react to the player and other objects like vehicles directly. Smaller puddles and rivers in the world don't feature the same fluid simulation, but still look noticeably better than the effects used in Call of Duty. Finally, let's wrap up with a brief sound comparison. Which of these two games do you feel has the better overall sound design? باك Welcome back. Welcome back. أنا باك. Welcome. ويلكم بيك. حبيبي. والله عم تدعموا الشباب ستريم دعم غير شكل. أنا بعبد. بعبد. لك أحبك بعبد أحبك أنا أحبك. شلون شباب؟ هلا شلونك؟ الحمد لله كيف أنت؟ فضحتنا انت زاد فضحتنا هلا ليش اضحك؟ ما لك شيء شو صار لك؟ ما صار لي شيء قاعد اشتغل انت اللي عم تشغل ها؟ انت اللي كنت مشغله لا الجني منو؟ كنت عليك انا مشغل شو؟ تاتي يا زلمه تبع الاغاني لا مش فكنت أنا. انت على لا يا زلمة مش أنا يا لا. زلمه يقول لي كنت عملت له ميوت من زمان صرعوا وطي الصوت طيب. موطي صوته بس هيك أنا بحضر الفيديو كاد. شكرا والله ما فهمت عليك. شو عم يحكي؟ أنا بالجيم. لول. بعرفش أنا بالجيم صرنا أصلا. بعد ثانيه خليك عشان لا بحضر الفيديو كنت عن مقارنة بين. يقطع عندي يقول ليش؟ ها؟ يقول اللايف يقطع عندي ليش؟ والله كيف فهمت عندي مرات من تويتش. ليش بس حاط 720؟ مرات من تويتش يا ابو عابد. شو 720 ملوش دخل. لو عملوا 160 على الابلود ملوش دخل. انت قديش ترفع ابلود قديش بنزل عندك داونلود. طب جرب احضر عندي دقيقة. مو انا ولا عند مين؟ كردي يقول يقطع عندي. طب جرب فوت عندي دقيقة. ما ادري اسمعكم. برضه فوت احضر عندي دقيقة حبيبي. ايش جاي كوتس اسن اون فيديو. اوكي حبيبي بدي يروح ياكل ويرجع. ياكل الف صحة وعافية. شارلي ايه عملوا سيجارة. ما تقولوا لي نحن ننط قريب يمين سمير. معلش انه تشارلي انا ما صدت كل شيء. كيف الدوام ابو عابد؟ قلت نكون استنفارات او شيء ولا لا؟ لا والله. واو يا لهوي. واو خلي بالكم اللي عليكم. اللعبة يختصروها. معك خير وخذ الاسلحه.
معيش سلاح. خذيت رصاص منه انا. يب. من وين عزاد؟ قدامك بالبراطة. طلعني. طلع الديسينج. عزاد بدي هيل. تعال عندي. هي. خضرة. يا حبيبي كردو جرب احضر عندي شوي شوف شو الوضع. قطع ولا بقطع؟ معك هي؟ نعم. وين؟ عندي اثنين. انا يسار يسار حسون. اللي عندي قتلتهم بعض. لا واحد. ليش سولف؟ ما تبي تشوفه؟ في 5 باندي. يا ليش؟ دخل عندي يمين هنا بغرفة اليمين. شايف. واحد بس. حلوة. وين جابني؟ نصيب مني. شو يا زلمة هذا التيم اللي بيتدخل بآخر شيء يا زلمة شنو مقرف. ليش نطيت انا؟ انا اولت راسك بس. جي حلو جي. تبارك. كيف الوضع على لا تقول لي شرم. ها؟ شرم لا تقول لي انا بلعب على الصوت. انا قلت لك حلو. انا كان مني دمج تداخ 93 ونص مايكل دمج. مش قابل ينزل يا زلمه. اكلت ديسنك مرتب. كانوا كراد يا زاد ما سمعتهم عم يحكوا؟ ما ها؟ عامل ميوت ما بسمع. قال لك ازاد ار يو كورد. قلت له يا بدي شو صار يحكي بعدين. فنشته. قل له كرد هاي بتمشيش على انك كردي يعني عادي. تعال دفنشك. تعلمي. تعال يا عمري تعال يا حياتي. شو الوضع كردو؟ في تقطيع ولا لا؟ دكتاتور. ليش عندك على الستريم قدر راح ياكل؟ خليه اياه وراح. بالنا؟ انا شوف هو عم ياكل يا ما يجري عندي عم يتنرقل بيني وبينك. شكله انا بدي اشوف شان مثل قصة التقطيع هاي. انها بتصير مرات مش منك انت متويتش بتصير. يب اسمه كنور. شو اكتب عربي الله يستر عليك. عصام نوب ما بعرف نوب بس اكتب عربي الله يستر عليك. ايه ريتا. ريتا حبيبي ريتا. زي ما زاد نوب ما خلاني اشوف ريتا. لا يا زاد. دخلت لك ما كنت تنزل على بالبيت فاضي لك انا يعني البلد قال والله جاتني مكالمات كثير وما بعرف شو. نعسان بتعرف انه ميركل ماني اسوي رجل مهم يعني. قلت له ميركل لأن عم بحكي معه أنا. والله
سون كل بدي يغفل شوي واحد بدق لي. في واحد من قبل اسبوع داخله قال هلا بدق لي. ضيع موبايله وانا داخله ما بيعرف رقم تركيا هو له. يدق لي يقول لي مين انت؟ بلش ما انا دقيت لك كنت مشغول، مو مشغول، مغلق. صارت هم؟ كيف صارت انا مغلق؟ ما بعرف، دقيت لك طلع مغلق، بعد شوي اجتني مغلق ولا رسالة انه مشغول؟ طلعت لي نغمة انه مغلق. بجوز مشغول وانا ماني منتبه. والله ما بعرف. دايما الله والله دايما طلع. بس بعدين جتني رسالة انه الرقم اللي طلبته صار متاح مرة ثانية. ما انا كنت بكون بدق مغلق او لا يمكن الوصول. تيمين ها؟ اه تيمين. في ناس رايحين شط. لا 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 فينا. لا لا ما انا. لا كيف طيحت؟ اوه حاول فوت جوا، تعال عندي. يعني كيف؟ نيت قاعد. لا وضعك 10 شت كان شو. جي بيبي. خذ هاي. نوب، حتى بهاي نوب. دي سينك. فوق فوق. بالضبط فوق فوق. فوق. انا سيف من اوعى النت. هيرو هيرو فوق. بشوفها قد ما بشوف. اجا يا زلمه دي سينك يا زلمه. يلا نسيت جي جي. يا زلمة تومي جن عم طخها ما عاد تشوفه يا زلمة من الفلاش. والله يا زلمة ما عاد تشوفه غير فلاش بس بيجي على الشاشة. شو عم دول مرة تانية من الشباب شكى على قصة التعليق عندك. لا بطلع من ديسكورد وجهي ها. اوكي لا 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 تتركني وحيد بعابد بعابد بليز. هل تسمعني ولا؟ بليز تعال. جنوب جنوب. خلاص صام. الاخبار الحمد لله على فيك. ايش اخبارك انت؟ اخبار الشبيحه. وينك مختفي؟ ليش نازل نكته فاهم مش نايم بس يعني تعرف كيف تخلص كاس لكم. انا عامل قهوة وما بعرف بعدين شو. اليوم تلاعب عشان النتيجة صارتنا للصبح صح؟ صباح مين ناسي؟ بكره عندي بطيخ شغل. طيب كنت شو اليوم ولا؟ ها؟ شو حكيت لي اليوم حكيت معك؟ شو حكيت لك؟ قلت لك راح افتح ستريم لوقت متأخر. غايب ما هو يعني صار يا كلب. بس مو للصبح. والله يمكن يصير للصبح، دوام الساعة 6 بضل 4 بدي لازم نام منيح. لازم طيب، ما اقلش الى 4 العصر. بس خلص ما بعرف. بجيك هيك عد اخرى هلا ساعة ساعتين بجيك. ماشي. وين بس ريان؟ انا
قاعد بحضر هسه. بس عند على هلا يعني انا مو بلاش. اكيد دوامي الساعه 6 عند يعني حسين مش مثل عارف ما احضر سمعت. جودة عالية ومش راضي. جد صارت عالي. جوا. لا وعندي شو وانا على الوضع؟ التيم. عندك بحضر 4 تمام. 5 ايام بالمناسبة ما عندي نعبر. 6 ميجا بت يعني اعلى منه عامل كمان. يلا روح. فين ما معنا هو- واحد على الباب. مين عقول؟ جي انا. هاي وين ورا؟ شاف مطلوب. شو الوضع؟ مين؟ في واحد هنا مارك. ما عندي طلق كيبل. في فكرة معك تنزل. وين البشر؟ في ناس في البيت وين؟ ها بدل 3 2. طيب في واحد بدل رجل اللي هنا انا طيب انا ايه واو جبت تحمست. مال بس انا بمسك الزاد ممكن. دد. في واحد ثاني عالم هذا في اسم جاي. لعن الحظ في اجري. شو انه خرا. ابو الحظ. كله من عيسى. كيف جابكم انتو؟ ها كيف جابكم؟ والله نوك ابو عابد بيك. طلع فوق السطح. اوه شوفه. ابو الحظ. بدي انزل لاقيله فاجئه يعني اجيت نزلت فوقه ما عاد فيني اعمل شيء. حلو
لا نعم. عشان ما تضل متنكد هلا حط ميري مار بعد. انا مش متنكد والله، بس انا طخيت عليه اولية تضرب برصاص بالحيط، بس بعدها كان بجوز 5 هيت وما نزلش. خلص اضرب هذا اضرب حط ميري مار وخلاص. كعبوك تمامي. عادي عادي. عودي تاكل. والله هسه وانا قاعد صح معاكم وانا اكلتكم، تفضلوا سندويشة لحمة خروف. تفضلت انا تفضلت. شوفي انا بتفضل وين شوفي ما في شيء خلاص اسكت. صح وانا اكله فيها اكله. في مزعه وتمزع. هو ضل سندويشة راحت ضل ريحة منها. عادي شموا للدوق عادي. وكل شو القصة يا عمي؟ بعدين مش بوت كامب هاي. جميل. العب من بوت كامب تشارلي على فكرة. معنا ناخذ هيك على البيت. يا عمي سلاح شام. تعال نزل وراي على فكرة. هلاك يا بابي. شنو اللي برا الخليج هذا؟ مش فزت ولا هلمت والله. في حدا بجنبي هون شباب. سلاح. عصام امسك اللي عندي واحد. مين عصام؟ واحد هناك. مو عصام على مش قادر اعمل شيء. يمين شمال. عندي واحد يمين واحد بيت يسار. الله يكبر. لا فيست ولا هلمت. يو ام بي. جاك واحد جاي. حاول تمسك. مو تمسكني امسكهم هم. واحد بيت يمين واحد بيت شمال. معك سكوب؟ لا واحد جاني. جاي عند ابو عبد. صوت واحد عنده. يقول له فين انتو؟ عند السور عندي بالضبط. هون ورا. الحق. امسك ابو عبد. انا وضعي صعب. جاي. كبني من وراي يا ابو اسمك علاء. هون بس فيستو هلمت. معي بقى. تعال. البيت 5 فود. تعال. خذ اللي معي هدول. بعدين بين كيلر. هات البين. ولا اشي انا معي هيل. انا بدي هولو سكوب 3 اشي. هات سكوب. زاد سرعة. من وقت واحد بعيد 3 ستور. يا حرام. واحد بيت الزاوية عندي. واو دوبن هاد. دوبن خذيك ليه. وانك يا الله. المحل مميز. ملوث. ما راح يطلع هيك. هناك سهل. طلعت.
جروبات عنده. لا كيف جابني؟ هذا يا ريستوري على السطح. ريستور يا دوبن يا نوب. ريستوري لفوق. حبي يا عيوني انت شلونك؟ حبيبي اشتاق لك. جي جي. بينج والله يا شباب، الله يلعن ابو البينج. البينج بين بس اللي الله. قدامه. الله عليك. معك نت؟ مولوتوف. لا لا تحرك الخاص نحرك. يلا يلا. نايس فكرة. بعرف كم عمل توب انا؟ زدت وين رحت؟ باخذها. بس ليش طيب؟ إذا عندك مولوتوف ما بشوفها. هو يقتلك وخلاص. هربان مو اغلوك مشك ابو عابد. وراح يسبح راح يسبح. بالمي؟ ولا وين يعني بده يسبح بالسماء؟ حداد. وين حداد ينعديبك؟ تحت الأرض. والله صار تحت الارض. طلع من الماء بس. عم يزمر كمان. صار بكوكب اطلع في ثاني. عالم. تعال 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 وين تعال في عالم. بحكوا من حالك بشوفه كيف. نكنة. لول. بينام ما قرب فيه. فهمي. ساهمني بعد ترقيلي. طيب عنقيلة. بدي ارق. نفس الشيء ما هم الشيء التيم الثاني كان بقولوا. ما هو يعطيكم العافيه. هو نفس الشيء دوبن. انا ما مهيل ولا بشيته يوم من اول. والله دمي شفت انت شو بكرة دوامي على 2. قريب. كان 4 شلون صارت؟ غيروا ما ولا بتكملوا سنة كالجيم؟ حد اللي بدك اياه. هذا مو مشكلة نحطك بك جوين. غير اي شيء. غير تبن. هل بعد ما فتنا كال. انا حسيت مشان العب ماب زنوك يا اخي. المابات الثانيه بتعب فيها الله يقولك تحركوا تضلك كابس اركض. لا ولا ما لازم في كبسة اسمها اوتوران تعرفها؟ اوتوران بيطلع لك واحد من تحت الارض رن يسوي لك رن بتروح على اللوبي. عشان تريح ايدك. ايه بدك اجباري تطلع ركب سيارة حواليك. خلاص. هو اوتوران على اللوبي انت مش عارف. اوكي زي هيك. انا معيش وقت معيش نص ساعة ساعة الا ربع بطلت اتأخر. فبرش احكي هالجيم وجوز جيم ثانية. اوكي امتى عم تسكر؟ 11 ونص 12 حسب شو الوضع. حسب اخوي. اني بصحى على 8 ونص بروح علي كم شغلة بالدار بنام على 1 ونص 2 فبصحى يوم شافك 15. كيف تلحق تنام يا زلمة؟ عادي بنام 5-6 ساعات نامة. طيبك عم تتعب؟ ايش بدك تعمل هيك الدنيا بدها بس بعد ما اخلص المحل هذا خراف ثاني. عرفت كيف؟ اخلص المحل خراف ثاني بصير اعمل بث بالدار. محل اللي عندي هناك وبصير اسهر على راحتي. عبت ارتحت فزت حالي بتخت ولا بضرب شيء. مش زي هون.
بضلك عامل ترويح، عرفت بكره كيف؟ بدك تطلع من البيت اللي انت فيه؟ هاي مبلا لسه بدك تطلع ولا؟ اصلا فيش وقت اداوم فيه لو بدي اداوم. انا مروح 5 يعطيك العافيه، كل البلد مسكره. كنا مأذن المغرب والناس مروحه. اخ يا الله، ذكرت شغله نسيت اجيبها اليوم. جي امس وينك؟ معنا بجوز 4 تيمات. ها؟ لا 3 ايام. ميبي. في ناس برا، في ناس. وين اروح وين انزل انا بس قولوا لي. ما راح كيف لاحق وقع؟ في اسلحه كثير. لحقني. والله مش الا حديد يا شباب. في واحد إيش؟ بالزاويه لا اطلع. طيب يقتلني ابو إيش؟ عارف زمان. فوق. وين فوق؟ قتلوه بيت الزاويه قتلوه. لا لساته عايش. صوته تحتي. لا جوا. نايس. ابو عارف هون في ناس. صدق انا بنبسط هيك. هي علاء معك؟ ولا اشي حرفيا معي. معك سلاح؟ بس سلاح معي. نعم. وهسه لقيته يعني مش من زمان. لابست ولا هلمت. يروح غامض. بس استنى. سوري هذه امبارح. تري؟ بدك اسحب هالكم. تروت مشان النطه ومشان الهلمت اللي معه هلمت هو. لا حول ولا قوة. معك هلمت ليش عم تاخذ هلمت؟ هاي كان احلى. لا حول ولا قوة. لا ونط راح صار تجاوز يضرب. تبرا. فوت على الزاوية. هم جايين. اجي لعندك. في غيره ها. والله ليش اجى؟ في كمان كان في جوا ما قلت له بس كنت مطفي هاك الرادار. اتوقع في ضل كمان صح؟ ما اظن. لا انا كنت سامع اكثر من واحد. شوف في المتون كان ما تخلي. المقطع كنت مطفي الرادار. ترى باك بار. شنو سمعت صوت؟ 3 فلور كان في صوت مش عارف عاد. عارف صراحة. لا الشاطئ ما نزل حدا؟ ما شفتش حدا على الشط بس هون شفت ما ناس. ضل حدا هون. لا لا الشاطئ في حدا. والله ما بعرف، رحت نفكر على السريع، فيش حدا بنفكر حالنا بنطلع. شي؟ يلا رحت نشوف.
في ناس كان هون على المارك تاع الاصفر. لوت لوات لوت لا لا. ها؟ يلا خلينا نطلع. وينه؟ لا تروح هناك. عشان تنحسب لي مو بشاشة. دول انا طلعت بعرفش انا زتتني رد طلعت. الوقت فنشت قد قمنا تنفجر الليل عندي. والله ما بعرف صراحة. يلا خلينا نعمل ريدي جايكم. اوكي. خرابيط. ويلك غالي يا دباح الدغالي. It's okay to be okay. Do not be okay. ميرامار ها؟ بون؟ عملنا جيم ميرامار جيمين حسب بلحق ولا بلحق. اوكي. وين؟ ازد جولة لسه. والله. الو وين تنزلوا؟ ها؟ قد قولوا زود اللوت يا. وين؟ يقولون مارك لو؟ يلا روح. ما دخل ترى ولا والله انا نط نط دخلت نط مرة. نط. ما جربت. لا ما زاد شلوت ولا زاد شيء يا زلمة. لا يقولون 20%. لا لا وين 10 كثير. 20 شباب بالعادة 20 اللوت كله و44 الاي ار. بس شباب بالعادة لما يعملوا زي هيك بنزلوا ابديت كبير مش انه يعني لا يا زلمه ما في شيء غلطانين يا زلمه. لا لا مكتوب. لا شو اسمه مصطفى يقول مريمار اللي زاد. كنت معه انا دخل بيت لقى 4 رانجر قال خلص معناته كتر اللوت. لقى شو؟ معك واحد 4 5 اسلحه ببيت واحد واحد. وراي. ما شوت جن. قطع شوت جن. سدس بس ما عندي واحد هون. في غيره ها؟ واحد جنب تهيل. شرى حيلا يجي كيف روض. والله انا ما بعرف. ما شوت جن. ايه اللي عندي هون. هلا ما في عندك شي بيستول. ها؟ منه التقطيع اللي عندي. خد تعال خد بسرعة تعال خمتك الكيس. خدها يا رصاص الهازد. صوت يا هلا حبيبي. دروب فريم خرافي يا شباب. انا بصيبني بت بنجي و كتر اللوت لاج. مو كتر اللوت ولا كتروا شي زلمه. عندي هون ايكي اللي بده شباب.
لازم تاخده. يا عمي كثر سكوبات بس أضاع. مع 2 ردت بدو. اخذ واحد. ست شوي. نزلت كاش لك بلا شيء. ايوه يرمي السكيس هاي زبطة. ها يرمي السكيس يا زلمة. امزح. وينك؟ كيف؟ والله هات لك كم طلقة؟ غير كذا. كم طلقة بس؟ 10 20 ولا خلاص. اوكي. هاي 15 كمان. واو يا بوت. بركة بركة كل عبد الله. الدار البيضاء يا شباب. كلوزر ما عندي فلوس كلوزر. شايفه الدار البيضاء فوق. بدي سلاح ما معي شوت جان. اعطيك سكيس اللي بدك. عروف البيضة كان يخلع على العمارة الطويلة اللي عند الحمراء. حسون فيهم فورهم بدك؟ ايوه تيم باش تيم يا شباب. هذول الحمراء صاروا. تاخذ. راح ابشهم انا. هاي بشوف من فوق. عندك غزال؟ ايه انا بستناك. وينه؟ كان بالدار الحمراء واحد البيت اللي انا نطيت منه. لا اخي انا هون. جهتي بالزاوية يا زلمة. فوق. فوق ولا؟ ما في شي فوق؟ تعال. بعدين انا نطيت من البيت الثاني مو من هذا، من هذاك. روح خذ خذ من ذاك في كي عند اليمين. في كي. جيب طلق بس معي. بدك على ليمينك. لا مش مشكلة. باك بس. كان واحد برا وواحد فوق على الروف. طلع لهم على الجبل فوق. كان اكشف عليهم الاثنين. اوكي هيك قتلوه لسه. ما بعرفش مين قتل مين. على الروف ولا الثاني. ما بتبشوهوش. بيطلع خلوه بتبشوهوش. ما راح يطلع طابش. رد علي. انت رد علي تعال. وين كانوا؟ البيت. البيضة. هذا هو. بالنكتر في حدا هون لسه فوق. تأكد؟ يا بيج. يا بيج قاعد عندي. يا عندي يا فوق. انا بفتح بسكر الباب. فوق روح. علقتني. عنده انا فيش حدا يا شباب. ما في حدا. والله سمع واحد هون فوق. ما سمعت صوت انا وانت فوق ما سمعت الا انا سمعت هون. كيف تحت. بس في حدا من الشباب هذا. سكوب 6 مرة. جيب مثل انت تعال في سكوب فوق. ماله 6 انا ما لوت. في سكوب 3 تحت. في سكوب 6 كمان. تحت ما بدك يا تحت. انا معي 3. ما عندي سكوب يوم. دقيقة. سكوب. انا معي 3. معي 3. زاد على اذا كثير زايد الفور باخذ انا معي 3 بقول لك. اذا في حدا زيادة معه اشياء لا مش مشكلة. هذا معه طلق اخضر شوي. معي 71 برا. قد ايه معك انت؟
هاي نصهم. لا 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 كنت زيادة 100 يلا بعد. هيك معي 36 برا. يلا يا زد يلا يلا. فوق فوق. لا لا ورا. What the fuck? هذول اللي كان يحكي عنهم مزد معناها. كل واحد. انا ما بحب لوتر فيه. لازم تتلوث. بفضل كل شيء انا. بس ها؟ تعمل له حلوة. تمام. ولا حدا معروف. اوكي. ما يبانش حسوق. انا بده بوست باندج اشي؟ انا معي بس. معي ابو 30 بندوجة. بس كل هذا والله حلو. بس انا كان معي سهل تاخذ الميني اللي هون. كان في لايت ويت. هذا بده بلوس معي 27. لا لا بس اذا في 5 لايت ويت معي خذها هي. وين بتعطوني كل واحد صفر؟ اخذ طيب. يلا بعطيك ثاني بس. خذ هي كمان. ماشي ل 31 بندوجة اذا حاب بده. لا لا. 2 انرجي. خذهم اعطيتهم. تعال خذ الصوت. هذاك معي. هذا تاخذ. شو؟ خذ هي. في فيستو. وين هالطلع مدرسة؟ دقيت هذا؟ الرجال تبعي. هي اعطيك هذا. تعطيني تبعي. ايوه. لا ولا مرة ده هيك لا باخذوش والله ما باخذه. عرفت بالله. باخذه. الفاضي. يلا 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 بسرعة يلا. بدل. ايوه. خلص. في سموك كمان. خذ اذا ما معك. في لا تويتي على لا لا. فات اذا حدا لك بس. تشيك باد معي. والله انا بدي كمان. اي واحدة. وش قصة مع 2. هلمت هون. شو؟ انا جاي ها. اخ الله. رايح برا. شو طيارة يا زلمة. طلق الكيونة. انا بلزمنيش. ترى بالمحل من نزلت انا كان في فندق ماشين. اها. معك سكيت؟ انا لا. معك سكيت حس؟ خذ يا زلمة بسرعة.
نزل. كامل في فيست كون شباب. خد هذا في فيست هنيك هذا. يلا سبو خدها بس بتناول الرصاص هون. رميت لك الاسكي هسه ها؟ هذا بده بوست ولا لا؟ اموري ظابطه. بندك ماشين اخذه. ايه 5. في فيست ثاني هون. هلمت كمان. يلا جاي لهنا نضل كابتن زون. تاخذ الفيست على هاي. يلا جاي. ما معي غير وحده في الستيت. وانا نفس الاشي. في هلمت كمان هون. وين انت؟ الحمراء. مرة ورانا. بس منيحة مش بطالة. لا الريد زون عم بس. فكر قصدك على الزون. هلمت واحد من حاسه؟ فوق خذ على الهنجر فوق. انا جاهز المدفز. في هون ابري. بدي اياه ولا باخذه؟ خذها اللي بدك اياه. معي 5 بوست 2 بين 3 انا بدك. I'm good. في فيرست على جاي لها ركاب. اثنين. انكور. دي فيرتيكال. زيادة مالكيت لسه. يلا روزون. انا لا. لقيته في هلمت ثاني. في فيرست دزر. يلا شباب. شو سيارة؟ عندي في يلا. برا الزون لقيت سيارة. يلا هاي معي سيارة هون. في ناس صوتهم هون حتى الزون. يلا يا شباب. عندها هنا واقف عندها. يلا ازاد. شغلت استنى ازاد. جايكم. بسرعة زاد ازاد كعب السيارة ومشت الزون. وين الباب؟ سكروا الباب وشي. يا زلمة. حط ميوت. قبل يكون حدا مكمبر لنا. ناخذ سيارة ثانية كمان؟ خدها. خليك معنا. حط لمار. اوكي. واحد مين بس نحاول نروح من هون سهل. ندوز راح نلف. خليك على الطريق. اوكي. إذا طاق عليك من اليمين روح يسار. من اليسار روح يمين. بس بنشوف شو بصير معنا. في عالم في عالم برا. في عالم. ايش ناوي ينزل نوك يعني؟ ولا وتيم تاني من اخر الدنيا بطخ علي. 4 ضربات مني وما نزل. فوت جوا.
لحقتش اطخ بجري الكلب. هي يا رجل. ما لحقتش. تحت. طخني من تحت شو اسمها هاي؟ شو تحت الباب يا حسون. 4 ضربات من يوم ما نزل. $350 دمج على 1 كل. عارف يعني. شباب بعرف دمجك اهم الكلات. لا كان لا يا زلمه ولا ما بحب لا اشوف رقم عالي كلات. بعرفش فينين عندك دمج الله كلك اهم. يعني تخيل تكون قاتل مثلا 10 ودمجك 400 شو الضفك. والله هي 350 على 1 كل. اللهم اضرب بنزلوش يا زلمه. هيك احسن هيك تبين انك شو اسمه لعيب. بس الكيدي بضل زباله يا زلمه. زي هيك. انت الكيدي يا زلمه. الكيدي عباره عن ارقام بس. والدمج بس ارقام. هلا في شيء عن شيء بيختلف. رقم عن رقم بيختلف. المعنى تبع الرقم بيختلف. في رقم بس في رقم بيدل على فهمت انا حسون. فهمت المعنى في قلب الشاعر. تفهم صاير علي يا زلمه. المليون نقدر نقص ريال ايش تصير؟ ها؟ شو مليون الا ريال؟ 699,999. في له قيمته. لا قول مليون الا ريال احد عشان يضل قيمته. بس قول مليون الا ريال. مثل نص مليون يعني مثلا. يعني نفس 500,000 بس العالم بيسقوا نص مليون. 500,000 ايه عادي عادي يا زلمه. شلنا 500,000 طرف الجيبه. طرف الجيبه. وين بدك تزعل؟ انا متعود احط ماركون. حط مارك وين بدك. عادي. انا يا هون يا هون. وين بدك؟ وانا يا هون يا هون يا هون يا هون. حسين ده بتعرف لوتها مثل الزق ما بيقولوا. مثل وجه مصطفى. ما بحكيش عن وجهه هيك انا. لا انا بقصد انه كويس يعني ما حكيتش. عسل شو. انا هيك قصدي يعني. مصطفى صار عسل هلا. وجهه صار عسل. عاجبك يعني؟ والله بيقطع الرزق الله وكيلك. اذا كو باخذ الرزقه نفسها. ايش يقطع هو باخذها. يوم جديد ماخذ الام ما ضرب فيه ضربه واحده وعصام كان باش وانا بشيت متنا وهو مات. بزعل طلع. بالضبط بلشت. انا ناسي كلوز على المارك تاعي في تيم. اسمع هذا ما بس راح يمسكون هذول. سبقت عصام يا زلمه بالتشاؤم. لا مبين انا من جايتهم حوالينا انهم جايين يمسكونا. لا ايش هذا؟ شنو هذا؟ لا ابو عاود يجي ثابت شotgun معي والله. ركبت انا خربطت فيه تخ طلق اخضر والله. حدا معنا؟ هون لا. انا بس من المصاف. بس شنو عم يطلع لي؟ كل انواع الرصاص. في شنطته. انا القى الاي بيحطوا على الميني. نحصل سنايبر مين كافي. والله ماني حتى بكومب على الفاضي. في دمج.
دخلتهم بك. خيار. لا بدي اليسار. معك مني. الله اكبر. ايه ايه بحث. عاش بوست. سكار عندي، حدا بده سكار؟ الرصاصة في مطلوب كيكة. اذا في مجال. في كيو سكار. هيك قلت لك طلب سكار. معي 33 طلقة فيها. الطابق اللي تحت الصف. اوكي. بدي بس. شو وجهته؟ ولا بيستون في تحت. عندي فيست 1 هون اذا بالضبط. بدك. شو عندي؟ ما عندي تويست انا. جاي هذا. زاد وين بس؟ حاول اطيح. ما عندي يا زلمه. انت اللي في تحت. 1 في تحت. وين؟ تحت. والزلمه قال لا يعني قال بده 1 1. اي شيء. ما عندي 1 هون اذا بدك. اقسم بالله خلي تحت فوق خلي وين. ما وين تحت؟ ما هي يمين يا يسار. جي تعال. اي طابق اي بطيء. ارضي تحت يعني ارضي. والله ما في شيء. ما عطوا شي حدا سرقه. الحين في فيس 2 عندي، تعال بدك؟ شو رايك يعني؟ 1 وبقول مشان الله اعطوني. شو بدوش ياخذ؟ نلقى فوقها اوكي، حاطط لك مال. يجي فوق عندي ها؟ شو بيه؟ شوف. كمان عندك فيست؟ لا. شو عندك انت؟ في تم. وين؟ فوق. دي وجهك. وات؟ طايرة بالهواء. حاول تنزله وقفتين. عندكم؟ واحد عندي. انا جاي. في فيست 2 هون. اتركوا. في ناس فوق. ايه واحد عندي دمبش غير سريع. ليش كله؟ ورا الصورة عندي. اطلع ابو فهد وعابد. في كاتب الشاب. سمعتوني؟ تقول ايه واحد. هذا اللي بضرب. هذا اللي ضرب عليك. صار عندي ابو عابد. واحد يسار. واحد جابني فوق. هنا كفر ها؟ دخلت. واحد كلوت يجي. نوك عم تضربه. واحد يسار. صار وين اتجاه؟ شاف الكنترول. حمار هذه حمار. رايح له يمين انا. نضرب بوست انا. انا راح اخذ الزيت. نبي بوست. جاني كيل. فنشت لك اياه. حلو. واحد على المارك تجي. ناخذ الزيت وبعدين نتفاهم.
وين كان بيت طابق؟ المار كان فوق السطح مرة. بعد نشوف دخل. ما 11 دوس كان 11 12. في بندنج ماشين. يمين على مرة طويلة تحت. كونكريت. على الماركة ابو عابد تحت. شوف. الوسط شباب. 24 بلا حتى داخل فوق. ضربته انت؟ لا هو بس ضربني. هذا بيضرب بدي يروح. اطلع يا اخي اطلع. ورانا واحد نفس واحد. خلاص. دير بالك على مرة طويلة، في كان واحد قبل الكونكريت. استمو. الو في حدا لسه؟ لساتهم نفس هذول. تنبه واحد كان ورا الشاحنة انا وقته شباب. الشاحنة اللي قدامي. لا اللي قدامي بالضبط. بداني كلب. عمار البيضة بضرب. صار ورا الزرقاء. ورا الزرقاء صار. شفته وراها. اضرب نيد راندوم انا. ضبه من ريد زون. سكوب 3 استنى. بدي 5 وسكوب على 3. قبل سكوب 6 باخده. في معه 5 هذا. ليش طلع من ريد زون؟ وين هلا هذا العالم؟ هذا شفته نط ورا العمارة الزرقاء. هذا كمان موجود. فك اللوت لابو غيمي. هذا جاي يسار. وين يسار. الهنجر. راح. كل شيء لنا. كل شيء في هالبيت. ليش هيك مليان ما بعرف صراحة. في 4% ولا سنايبر يعني بعطيكم SLR. في ميني. ما بدي ميني. معي SLR. حزنها تفضل كبعت له راسه. تعال خذ انتوني فوق اعطيك الله. تعال عندي. انت تعال. عملتك تعال. بالميني يلا شباب. زون بعيدة. لسه كلمة معي مضروبات انا. ترى كبيت بوست اللي معي 7. شفتني. امسك هذا انتوني. نزل. خذ اكسندر ها. اخذت.
انا معيش والله. واتفق تعليق 100000. بشوف فيستو او هلمت جديدة كل بينك والله. اوكي انا بدي بس منيح. سووا لنا سيارة. ما في سيارة، تعال الكونكريت هناك. يجي تعليق اشتغل. انا عندك. انا ليقت عندك ما تليق. اوكي وات انت رميت السلاب صح؟ يلا يلا بابد، يلا يلا. يلا تعالوا ليش ما اخذته؟ خليته مني. بس اتفق ابو عابد. عبا ممكن يفوق خذها بالارض. يلا خذ يا بالارض من عند اخذتها؟ روح مبدئيا على المارك عشان نعرف وين الزون. اذا وصلنا عايشين اوكي. طيب والله عبود حرام لي. لا مش ناسي خطط على جنب حبيبي. ول فك. منين طلعت هاي الصخرة؟ عملت سبون هس. لازم هي بس كان خلينا ناخذ على اضغط البوست. الاربعه. خلينا نسوق. اوه شوف دمي. شوف السيارة انت. في فيستو. ابو عابد ما وش هلمت ياخذها. اما في معي تونه. لا سيدي شفته ما اخذتوش هذا. بدك تساعد لا تساعد اذا بالكوميونتي. بدك تساعد لا تساعد. في سكوب 3 هون. ما حد اكسر الستار. سكوب غريبه. I'm good. It's okay to not be okay. في فيس 2 فوق مخشوطة نتفي و30 5 اذا بده. جيب 5 عندي كويك درو ها. وخذها. يوم الزون هسيان ده الزون. مشكلة. سيارتنا ماشي يلا بمشي معها.
سيارتنا رايحة. سيارتنا راحت. ايه اقول سيارتنا رايحة. وضل سيارة ولا ضل يلا شيء؟ ابو يلا علوها يلا. هيني جاي. محتاج اجيب رصاص. اخذت هلمت. تفضل يا عيوني، بدك كمان؟ معي 280 ضل. مين اعطيك انا. هاي 55 280 اذا بده. 260. فيرست. في سيارة خلص روح هيك مش نروح في معنا سيارة هلا بالبحر. ضربت الهاسيندا وبعد هاسيندا. بعيد تقريبا هون. شو كلكم؟ اثنين. انت؟ انا نوقت واحد. سلام. والله عجبت عليهم بالدمج بهالجيم. قلت لك دمج الحين. يعني في فايت على الدروب. ماخذينه كمان تيم كي ولا؟ لا مش مكان. كاس. مين يعني؟ يمين نسيت اخذ اكستند كويك ثرو. تبا دي سلامات. هلا حبيبي طلال، كيف حالك؟ رديتك علي يمين هالسندر. هو مارك دروب تقريبا. جزء قدام شوي. عندك؟ ماخوذ؟ يس. انا اغلب هسينتا. عليه المستوى عليه وشفته. ما بيستوي المستوى. انا يا امكي يا عليك الضرب؟ لا ورا الفيلم قدام، ورا الهنجر اليمين. في ناس قدام البيوت. مرميش فيه ولا ماخوذ السلاح؟ اوكي. شباب شايفه قدامي. في ناس سمين. عمر واحد يخلع. شفته ورا الشجرة. انا بعيد عنك خليه شوي. يكون كلير. يلا يا زلمه تحرك شوي. هذاك بالهنجر ولا؟ اخبارك خلاص؟ انا ما يمديني دقيقة لا ما يمديني. في واحد ثاني فوقه. بدي لاقي انا. معه ميني. فوقه. MK من هناك. مو شايف الامكي. مش شايفه بس سامع انا. واحد شلعني السلار. يمين هنقر. طب تعال. هاي سموك عليك. لا ما بداني شوف. وليت. يمين على بعرف بس في اللي على اليسار كمان. اسحب منهم ونساك، نروح من جهة الMK. ملناش الا هيك. الشباك بالشباك يا جي. تحت يسار. هنا بالشباك يسار. ايوه يسار بعد. شفت الفلاش هذا هون. بس كان في واحد هون مبيك هون. صابت الشباك اليسار بعد. خلاص انت روح نظف. هادي
يمكن صوته حرك ها. نرجع في البوست انا. توقعنا جي جي كلها اوبن. تمام. شفت سيارتهم تاع الام كي، الكراج اللي هناك. هو الاغلب هناك. دول هون، لا دول اللي هون كلوز. هاي قدامي. ديد روح. اوه سمك ما عرفت وين اسمك انا. هذا سموك. يجي هنا قدام. تحت. واو يجي تحت يسار. اوكي مش طبيعي بني ادم ها. قدامك في الشاك بس اللي فيه برادو. كراج كان مني هيت على فكره. شافك. الله يلعن. اذا عادل شوف الدث كام انا بس وطالع بس يعني مش طبيعي كيف كلنا ورا بعض. اكل مني هيتو زيرو والله طلال. ليش كيف؟ ليه ما رميت سموك؟ رميت سموك بس من ورا الصخره نزلني مباشره كبسني اوتو. حطيتين ورا بعض تك تك. يلا جيت لك عصام بدنا كلات شو يا نوب يا علاء شو بدي بالدمج. بدنا بالدمج يعني انا صح لي وكتله يعني. هيك بقول بس قلت له الدمج اهم من الكل يعني. ايش بقول لك طوالك ابى نزلت ديسين. يلا انا جي بكفي. ايه جاني التلفون جايب 320 دمج على 2 كل الفاضي. منيح كويس. مش بطال. يمكن اكل مني على فكره هيد شوت. سلمني شو من بدك تعرف تلعب؟ جيبهم محلي انا. اسمحوا لي شباب ها. حبيب علو الله يستر الله يخليك يا رب. يلا تصبحوا خير. معك سلامات. يا الله. يلا تصبحوا خير شباب ستريم. وطلال زيرو وجاج والله يا صديقي للاسف مش جاي معنا اليوم. انا جيت نوعا ما متاخر شويه بس عملنا شويه دوب بس جيمات بطاطا صراحه. اورجيك اياهن يعني طول كله وكلين زيرو زيرو زي هيك. كل جيمات سريعه حتى دروب. 400 وابسط دمج على 2 كل مثلا. هذول شغل امبارح. يلا اسمحوا لي انا. جود نايت حبايبي.